الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. فنواصل درسنا في هذا الكتاب وفي باب المبتدأ والخبر. جملة يهنا الخبر بلنا جملة سيهون ودولة كفلو إما جملة اسمية إن صدرت باسم ترسنا رابط لا بد منه جملة عين المبتدا قاله نج بستكر رابط يسفلقال رابط كليلا أجنبية سلمتهن أيهونم تبلال وإما جملية فعلية وإما جملة فعلية وي جملة فعلية نومتهنو على خبر ميوان جملة إن صدرت بفعل بفعل كتجمرت جملة فعلية تبالال مثال نحو زيد قام أبوه فقام أبوه جملة فعلية بقام سلا تجمر انغدي ይሄ ቃሙ مسند ይባላል አቡ مسند ኢለይህ ነው فعل مسند እንጂ አይሆንም ብላ ነው ይሄ ቃማ አቡን ይዞ ለዘይድ خبر ይሆናል ያሉን فقام أبوه جملة فعلية خبر المبتدأ الذي هو زيد والرابط بينهما هو الهاء من أبوه محكي هنا من قبل بس يا بكا أبوه يتبالو مبتدا هنا لو حالة حكاية بماضي زي أبوه زيد قام أب بهن أي شال لمن من سلميون إيه قام أب يالو كزيد من هنا بعد هنا ስለዚህ ወደ ዘይድ የሚመለስ ضمير ይረብጣል طيب والمثال مركب من صغرى وكبرى ايضا ذا جمله اسميه ولاي زيد جاريته ذاهبه لاي جمله من صغرى وكبرى مركبانات እንዳልነው ሁሉ አሁንም ይሄ زيد قام ابوه من صغرى وكبرى የተረከበች ናት አሉ اول مثال مركب من صغرى وكبرى ايضا مثال ሁለቱንም ያካትታል ومثله مثل هذا المثال دي صاحب المتن يمتن اسقدمه ودمو ليلا نحو قوله تعالى وربك يخلق ما يشاء الآية 68 من سورة القصص فرب مبتدأ وهو مضاف الكاف مضاف له وجملة يخلق ما يشاء خبر الذي ينقضي يخلق فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم فاعله الله والرابط ما اسم موصول هنا مفعول به هنا يشاء يالو دغمو لما صله عيد او قبل سلهنا تتبع وربك يخلق ما يشاءه او ما يشاء خلقه والرابط الضمير المستتر في يخلقه عساري السنه يخلقه استعلو فاعله هو وده رب من ملسه ضمير رابط فاعلم هنا رابط وكذا እንደዚህ ሆኖ من الاخبار بالجمله الفعليه ነው አሉ جمله يقبض ويبسط ويتوفى الانفس እነዚህ ሶስት ጁማሎች جمله يقبض وجمله ويبسط وجمله يتوفى الانفس እንግዲህ يقبض ላይና የተወፋ ላይ ዋው የለም ራሳቸው ናቸው خبሮች የብስጡ ላይ ግን ዋው አለ خبر ማለታቸው ያው የخبርን ሁኔታ ስለሚይዝ ብለው ነው እንጂ አለስላ ጁምላ ማዕጡፋ ነው የምትባለው على الجمله الخبريه من قوله تعالى እነዚህ ሶስቱ ከየት የሚገኙ ናቸው والله يقبض ويبسط الآية 45 بعد 200 من سورة البقرة دي والله لو على حسب ما قبلها نات الله مبتدا يقبض فعل مضارع مرفوع فاعله هو جملة يقبض جملة لله من دنو يالنا خبر رابط ضمير ويبسطون هون ساچو بساچو አባባል ምንድነው ይያሉ خبر ነው ይያሉ ግን የሚተዓረበው ምን ተብሎ ነው خبر ተብሎ አይደለም የሚተዓረበው ዋዊቱ ዓጢፋናት يبسط فعل مضارع وفاعله አለ جملة ምንድነው ምንለው في محل الرفع خبر በመሆን معطوف ነው ዋው ስላለ ያው معطوفነቱ በخبርነት ስለሆነ خبر የሚለውን ኢጥላቅ ያደረጉበት ለዛ ነው ومن قوله تعالى
الله يتوفى الأنفس إن لفظ الجلالة مصافم قدنا ومصاف الله يتوفى الأنفس الآية 42 من سورة الزمر لذلك الله مبتدأ يتوفى فعل مضارع مرفوع تجردها للناصب والجازم علامة الرفع ضمة مقدرة هنا على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين لفظا تتعالى عليه خطنا على بسورة الياء فاعله ألا فالأنفس مفعول به يتوفى جملة في محل الرفع خبر للفظ الجلال الله لا رابط يا يقدر نو ضم ስለዚህ خبر هنا የሚገኙ ጁማሎች ጁምላ እስሚያም ልትሆን ትችላለች ጁምላ ፊዕልያም ልትሆን ትችላለች ራቢጥ ሁለቱም ላይ ግድ ይላል ነው طيب ولم يذكر الجملة الشرطية لرجوعها إليها جملة الشرطية صاحب المتن يذكرت لمبتدا خبر تونا اللي بلو يذكرت لمندنا جملة الشرطية من دنا بلنا له جملة فعلية لو وسط سلام متقابا متملسة وده جملة فعلية سلوهنا طيب دي بحرف الجمل يشلال هي جملة الشرط የሚባለው ነገር ግን ያው አደዋት الشرط ምን እንጃይ ምን አይከተላትም ብለን وين احد ላይ ያሳለፍነው قاعده وين احد من المشركين استجارك ስለዚህ جملة الشرط جملة فعلية لو وسط سلام ودزا ስለምትመለስ ነው جملة شرطية خبرتونا اللي بلو يذكروت وقد افهم كلامه كلام صاحب المتن وإما جملة فعلية مالتها من انتقم أنه لا يشترط في الجملة أن تكون خبرية جملة فعلية لمبتدا خبر هنا ست ودك جملة خبرية مهنة شرط على مهنون أبابا لا تتكمنا كما في الصلة والصفة زالين دم الشرط من السلام مهن صفة لنكرا مهن جملة خبرية مهن علبت بلنا فاسم جملة الصلة أن جملة الصفة يا شباب موصول لنا موصوف من يرجع بلنا يا برار شرط يا برار شرط إياك هون سلزي الزلا إن تشرط الزلا يشرط مالة تكم فيصح وقوع الخبر جملة طلبية راجح مهن نحو زيد اضربه أو لا تضربه زيد بله من مالة تشلال اضربه إيه اضربه جملة اضرب وسط أنت الله إيه هو رابط من لونه ولا زيدنا من ملسه لا بد من هنا في محل الرفع من النلوه لا زيد خبر لا تضربهم كان ندزا والسارق والسارقة فقطعوا أيديهم على الظاهر من عربا على القول الراجح مبتداهم خبرهم تذكروا سارق مبتدا السارقة بزالاي معطوفنا فقطعوا يالو من لهن نعم خبر عائد أيديا هما هي مفعول به هما ملو عائد بال كذلك الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة عند الزون إعراب ليلا يعنون قول مي أيدوا ليلا إعراب عربا خلافا لمن منع ذلك يهنن لكلكلوا سوج سيخلف النص جملة الطلب خبر المبتدا أي هونم لالو سوج خلاف الناس يكلكلوا لمندنا ليلا نجر استجابوا الناس نظرا يكلكلوا لما كما يتبكل على مفعول من أجلهم إلى أن الخبر محتمل الصدق والكذب جملة طلبية خبر أي هونم علو لمندنا جملة خبرية خبر ما يهونه سلواتشو من المكناية تعمد خبر مالت محتمل الصدق والكذب إيه مالت هذا خبر المبتدا نو لهن احتمال የሚያደርገው ወይስ مقابل الانشاء የሆነው ጁምላ ነው እሱን ግምት ውስጥ አላስገቡም المهم منشأ الخطأ للناገሩ ነው ابن هشام قال ابن هشام وغيره صاحب المغني ابن هشام الأنصاري رحمه الله وغيره من الأئمة وهو وهم يا أبابال ستة أبابال نار يتساسات أبابال منشأه منسئه يستة منسئه سببه اشتباه الخبر
مقابل الإنشاء بالخبر قسيم المبتدأ يهنوال يستت منشأ خبر የኢንሻ ሙቃቢል የኢንሻ ጓደኛ በኢንሻ ጎን የሚባለው خبر በማን ተመሳሰለባቸዋል بالخبر قسيم المبتدئ በሙብተዳው ጓደኛ خبر ተመሳስሎባቸው ነው አሉ እንጂ ጁምላ ቀለብያ خبرات ሆነም ማለት መንሸኡ የተሳሳተ ስለሆነ ከዛ የተገኘ خطأ ነው አሉ طيب ለምን ቢባል لاتفاقهم سلم يسمعوا قالوا أئمة باتقالة على أن هذا أي الخبر قسم المبتدأ أصله الإفراد يا شباب الأصل في الخبر من دنا بلنا ها مفرد مهنا وأصل مفرد ما لا تدقم في باب المبتدأ والخبر من على مهنا بلنا وهي جملة وهي شبه الجملة على مهنا بلنا سلذا أصل خبر لاي أصل إفراد نوكال إيه احتمال الصدق والكذب إفراد لا يمتع أميمتاو من لا واحتمال الصدق والكذب من صفات الكلام إيه احتمال الصدق والكذب من بالو كجملوج صفات انجي كأفرادوج صفات عيد سلزيهن كالما مميز يتغني ستتنا سلزي جملة طلبية خبر هنا لمبتدا تغني اللي بتككلنيو أبابال يقول مثال إيه أصله إيه فن وهون يالو تفن يا شباب ينحو فن أيضا إيه كلام إنشائي نو إيه كلام خبري نو يمعاني فن قلتنا يا شباب ግን ያው ኢልሞች ምን ይላሉ ብለናል ይያያዛሉ ይዛመዳሉ እንደ ስልሲላ ናቸው ስለዚህ ከዛ እንግዲህ ሰውየው ይሄን ያሉት ሰውዬ ኩቱበን ነው የበዙት ሌላ ፈን ውስጣቸው ያስገቡባቸው ነው ይላሉ እሳቸውም ምን هذا ምን አላረጉም ብለናል ለም يسلم من هذا هو ايضا ስለዚህ ጁምላ ጠለብያ ያው ጁምላ ፊዕልያ ለሙብተዳ خبر ይሆናል ሲሉ صاحب المتممه ጠለብያው ብለው ያልፈሰሉት ይሄ ጠለብያው ወደ ፊዕልያ ወደሚለው ስለሚመለስ ነው طيب ሌላ إلا سيامتوه الله تابابا وعلى جواز نحوي ليلة نسخة إلا مسلين على بفت ومتصاف على اللبت ينيا نسخة نزلي صواب وعلى جواز نحوي أين زيد أم كيف عمرو بزع ما جسمه مالو يا شباب ودفيت متى الأصل في الأخبار أن تؤخر وجوزوا تقديمه إذا لا ضرر إلى ابن مالك يهم صاحب المتممة والشارحة مثل لنا أصل مبتدأنا خبر لا يمدنا يا شباب مبتدأ اندسمو يقدمان قتلوا ما نمتا خبر يمتا جن تقديم قد ملبتم إني بقى أبتم على أهون قد ملبت نو يهد أهون يهون مثال أين زيد أين أيبال أين زيد من مالتنا ترجموا يا شباب زيد يتنو يعلو كيف عمرو اندتنا بنليه أيننا كيف أين لزيد كيف لعمر خبر مقدمنا وجوبا صدار سلالاتشو مما لا يحتمل الصدق والكذب إيه صدقنا كذب الناس متى لا يسمتنا جبا زيد اندتنا مال ጥያቄ ስለሆነ የት ነው አለ ስለዚህ በዚህ ስለተስማሙ የሙብተዳ خبر ጁምላ خبرያ መሆን አለበት የሚለው ላይ የለም ጠለብያም ቢሆን ይቻላል خبرያም ቢሆን ይቻላል خبر ማለት محتمل الصدق والكذب منلو يا خبر مقابل المندن سيሆን ነው ብለናል مقابل الانشاء ያለውን خبر السنه انشائي محتمل الصدق والكذب منلو እንጂ قسم المبتدا የሆነውን خبر አይደለም አሉ واما شبه الجمله في حصول الفائده فهو الظرف الزماني والمكاني እንግዲህ ሙልሐላይማ ظرف نوعاني ቀርተና ظرف زماننا ظرف المكان ናቸው አሉ ظرف الزماننا ظرف المكان والجار والمجرور التامان ሙሉ የሆኑ ናቂሶች ከሆኑ አይሆን فالظرف المكاني التام يقع خبرا عن الذات نحو زيد عندك እንግዲህ አሰባው ظرف ለሁለት ተከፈለ
شرط ظرف جار مجرور لا تام مهنو تبلوا ظرف مكاني كهنا عن اسم الذات عن اسم المعنى خبر له يشلال للون نحو زيد عندك زيد انجدي اسم المندنو حادثنا ذاتنا ذات عين جثة بنزبال ناتشو يتقرى لهم هي زيد سلازي ظرف مكاني كهنا عن اسم الذات خبر لهون يشلال مثال زيد عندك مفرنا يا بابا وعن اسم المعنى نحو العلم عندك عند انجليز ظرف المكاني يا رجل العلم من دنه معنى العلم عندك يتشالال ያኛው ግን ولا يكون اسم زمان خبرا عن جثة وإن يفيد فأخبر يعملنا للسنن طيب والزماني التام الظرف الزماني التام دقمه يقع خبرا عن المعنى كمعنى انجي كذات ايهونم ليلونا نحو السفر غدا ይሄ مفرنا يا شباب سفر ومصدر اسم المصدر ነው حدث ነው غدا ظرف الزمان ነው ጉዞው ነገ ነው ስትል كلام مفر ነው سفሩ ነገ እንደሚገኝ እየተጠቀመን ويمتنع وقوعه خبرا عن الذات فلا يقال زيد اليوم كما سيأتي من معناتنا يا شباب زيد اليوم ها مفيد أيضا زيد اليوم سلازي قدم اندالنا ولا يكون اسم زمان خبرا عن جثة بايهون وإن يفيد فأخبر جملة مسد كهنا تكم مسد بتن بكل تنش تقص يارغو هنا تكم كسته يچالال تكم سال ካልሰጠ زيد اليوم ይከለከላል ودفت معبراريا ጋር እንደሚመጣልና ومن الإخبار بالظرف قوله تعالى والركب أسفل منكم الآية 42 من سورة الأنفال والركب أسفل منكم من قراءتنا يعني أي الجماعة ركب مالت أسفل منكم مالت في مكان أسفل منكم كأن أنت زك على وطالين ويالوت والركب أسفل منكم يعني تفاصيل أو قصة بدر الكبرى سيل في قراءة النصب أهم كالنبت خبروا من هنا كودكوا تمثيلانه شبه الجملة ظرف هنا كودكوا أمثلة يقطرال برفع مقروال إلالو برفع أسفلوا لذلك هنا خبروا من دونه من له أهم كالنبت أيهن من الإخبار به المفرد نومي هنا أسفلوا أفعل التفضيل هنا مالتنا أفعل أسفل منكم كأنت كف يالاتشو الناس زك يالوناتشو والركب أسفل منكم السو من هذا الباب أيضا وأما الجار والمجرور التام فهو نحو زيد في الدار وقوله الحمد لله انجلي زيد في الدار متدانا خبرنا خبر جار مجرورنا الحمد لله كذلك فلو كان الظرف أو الجار والمجرور غير تامين لم يقع خبرا بدي ما ذكراتشو ያው ጥቅም የማይሰጥ ከሆነ ናቂሶች ይባላሉ ታም አልሆኑም خبر ሆኖ ሊመጣ አይችልም مثال فلا يجوز زيد امسي نعم زيد ምን ማለት ነው زيد امسي ማለት ስለዚህ زيد امسي አይቻልም ማለት ሌላም የሚከለክለው አለ ብለናል ይሄንን ያ ሸባብ ቅድም ምን ብለናል አምሲ ظرف زماني ነው መካኒ ነው زماني ከምን አይሆንም ብለናል አንስ ሚዛት ሁለት ነገሮች ይከለክሉታል ልንል ነው አንደኛ ናቂስ መሆኑ ሌላው ደግሞ ምን መሆኑ طيب ولا زيد بك አይባልም አሉ لعدم حصول الفائده يقولون يولتهم يمكلكل وجهه سيابرار ويم سيعللوا ጥቅም ስለማይሰጥ فائده ስላልሰጠ ويتعلق الظرف والجار والمجرور اذا وقع خبرا بمحذوف وجوبا እንግዲህ كونه مطلق ከሆነ حذف وجوب ነው كونه خاص ከሆነ جائز ነው የሚሆነው خبر ሆነው ሲወድቁ ظرفና ጃር መጅሩር መጣሉ ግዴታ በሆነ ነገር ይንጠላጠላሉ
በዚህ ይስማማሉ ኑሐቶች ግን ተቅዲሩ ላይ ምን ሊሉን ነው ወኽቱሊፈ ፊ ذلك المحذوف ይሄን ዘርፉንና ጃር መጅሩሩን የሚያንጠለጥለው ሙቀደሩ ምንድነው በማለት አስተያየቶች ተለያይተዋል አሉ فمنهم من قدره فعلا من الائمه فعلنا የሚቀደረው ያለ አለ نظرا الى ان المقدر عامل في لفظ الظرف وفي محل الجار والمجرور لمن سلواچو يا يتطالو عامل الزها هنا تذكروا منصب ظرف لفظ ينصبه يا يتطالو عامل ነው የጃር መጅሩሩን محل እንግዲህ ለፍዘን ጃራይቱ መታ ጀርራዋለይ የጃር መጅሩሩ እንግዲህ محሉ መንሱብ ነው ብለናል ሌላም ቦታ እንዳሳለፍ ነው የጃር መጅሩሩን محل የሚነስበው ያ የሚቀደረው مقدر محذوف ስለሆነ فعل ነው ምን ቀደረዋል واصل العمل للفعل اصل العمل ለማን ነው አሉ ለፊዕል የሚሰሩ ስሞች በፊዕልን መስለው በፊዕል አስመስለው ስለሆነ የሚያሰሯቸው اصل العمل ለፊዕል ስለሆነ ፊዕልን ቀድራለን ያሉ ኢላቸው ይሄ ነው ምክንያቱ ومنهم من قدره اسما ይሄንን የሚያረጅሃል ከአይማዎች ደግሞ ያንን محذوفን ስም አድርጎ የቀደረው አለ ለምን ሲባሉ نظرا الى ان المقدر هو الخبر في الحقيقه ለምን اسم الفاعل ቀደራችሁ ሲባሉ خبر በሐቂቃ خبر ሆኖ የወደቀው ማን ነው አሉ ظرفና ጃር መጅሩሩ ሳይሆን ظرفና ጃር መጅሩሩን የሚያንጠለጥለው ነገር ነው خبر ሆኖ የወደቀው አሉ والاصل في الخبر الافراد ለዚህ فعل ከቀደርን تلقائيا من ይሆናል ጁምላ ይሆናል اسم الفاعل ከቀደርን ደግሞ مفرد ይሆናል ስለሆነ ሐቂቃ خبر ሆኖ የወደቀው ያ محذوف ስለሆነ خبر ላይ ደግሞ على اصل الافراد ስለሆነ اسم الفاعل ነው ምን ቀድረው ያሉት ሰዎች ማስረጃ ይሄ ነው ورجحه ابن مالك ይሄን አባባል ማን ረጀሁት አሉ لشرح التسهيل لاي او في شرح الكافيه ያሉት ነገር አለ ሽሙኒ صاحب الشارح الاشموني የሚባለው ነቅለውታል ለሁለት ነገር ብለው ከዛ መካከል አንዱ اسم الفاعل አርገን መቀደራችን አንድ ተቅዲር ብቻ እንጂ ወደ ሌላ ተቅዲር አያስፈልግም ይላሉ ሌላም የሚያመጡት ነገር አለ المهم ይሄንን በዛ አረጅኸዋል في شرح الكافيه خلاصቸው ላይ የሚሉት واخبروا بظرف او بحرف جر ناوينا معنى كائن او استقر باحتمال ነው የሚያስቀምጡ በظرفና በጃር መጅሩር አخبروا ائمه النحاة ይላሉ የቀሰዱት ምን ነው አሉ ناوينا معنى كائن او استقر እንግዲህ ሙተዓለቁ ምን ሊሆን ይችላል ይያሉ ነው ظرف ነው የጃር መጅሩሩን የሚያንጠለጥለው ነገር اسم الفاعل ሊሆን ይችላል فعلም ሊሆን ይችላል አሁንም ከዚህ ከኹላሳው ይሄንን ተርጂህ አረጋሉ ማለት ልንጠቀም እንችላለን ምክንያቱም استقر ካለው ያስቀደሙት ማንን ነው ካኢንን ስላስቀደሙ ተርጂህ አርገዋል ኹላሳው ላይ ልንልም ይቻላል ያን ተርጂህ አላረጉም ኹላሳቸው ላይ የሚሉት ሰዎች ደግሞ ለወዝኑ ነው استقرን ያስአخሩት ይሄኛው على كل እንደዛ አይነት ሁለት ቀውሎች አሉ አሉ وتبعه المؤلف في ترجيحه تقدير المفرد في هذا الموضع صاحب المتممة ابن مالك تكتلوال لله ولهذا أي لتبعه ابن مالك قال صاحب المتن قال له تقديره كائن أو مستقر ويتعلق الظرف والجار والمجرور إذا وقع خبرا بمحذوف وجوبا تقديره كائن أو مستقر نالو سلذي ابن مالك قال لدو تكتله نويه أن تقدر قدر عليه تعالى قال بعض المتأخرين من النحاة وهذا هو الحق كائننا مستقر ما قدروا صواب حق السنوات لهنيو حق يعني كتبال يعني من هذا اللي من البال يستقرال فماذا بعد الحق እንግዲህ ሁለት ሐቅ አይሆን راجح ይሄ ነው ቢባል ግን ያኛውም على المرجحيه ምን ያረጋል እንል ነበር ይቻል ነበር طيب المهم ለምን አሉ ሐቅ ስለመሆኑ ሲናገሩ إذ تعليليانا إذ المفهوم من زيد عندك أنه مستقر لاستقر وهو علامة الحقيقة وده معنى هذا النزول سويه زيد عندك سله أنت متردد ويم مخاطب من رد ومن
አሁን አለ ማለት ነው ዘይዱን عندك ማለት اسم الفاعل عند الاطلاق የሚመራው በምንድን ላይ ነው ብለናል ያሰው በሐል ላይ ነው የሚመራው ስለዚህ በቀሪና በማዲም ላይ ሊመራ ይችላል ወደፊትም ባለ ሊመራ ይችላል المهم اذا تجرد عن القرينه زيد عندك ያለው على الحقيقه حقيقው ሰውየው አሁን ሰውየው ዘንድ እንዳለ ነው የሚጠቅመው አሉ طيب فإذا أريد به المجاز وهو استقراره في الماضي ባለፈው ጊዜ ነበረ ማለት መጃዙ ከተፈለገበት አሉ قدر استقر لا مستقر زيد عندك حقيقة አሁን አለ ማለት ነው حاليا ግን አንተ ዘንድ ነበር ማለት ከፈለክ አሁን እንኳን ባይኖር በሐቂቃ زيد عندك ላይ ምን ቀድረው مستقر ሳይሆን استقرنا ማሉ ስለዚህ حقيقة የزيد مستقر معناه الحقيقي አሁን አለ ማለት ስለሆነ مفرد واسم الفاعل مقدر حق السناو للونه أي وقد قال السعد التفتازاني ايه سويه دغمو من يلالو الانصاف ان المفهوم بنحوم علاچو نصيب لكن اكثر تخصصه في الصرف وغيره من الفنون ሌሎች ፈኖች ላይ ጠለቅ ያሉ ሰውዬ ናቸው ይባላል السعد التفتازاني الانصاف تككلنيا አባባል ان المفهوم في نحو زيد في الدار انه ثابت فيها او مستقر لا ثبت او استقر انتهى اي كلام السعد التفتازاني ስለዚህ ይሄም የሳቸው አባባል ሙፍረድ አድርጎ መቀደሩ ነው ጥሩ የሚለውን ያይዳል ሌላ ምን ቀድረው እንግዲህ ወይ ፊዕል ነው ወይ اسم الفاعل ነው ይያልን ነው اسم الفاعل አድርገን ስንቀድር ደግሞ ምን ሊሉ ነው وإذا قدر كائن اسم الفاعل كقدر زيد عندك على لا زيد كائن عندك كقدر فهو من كان التامة اسم الفاعل የሚሆነው ከማን ነው ከካነት ታማ ከናቂሳይቱ ሳይሆን ከታማይ زيد كائن ማለት موجود عندك أو حادث عندك نوم يقدروا حاصلون لنقدر انجلال والظرف بالنسبة إليه إيه عندك يالو ويجار مجرور في الدار يالو بالنسبة إلى اسم الفاعل لغو نوع من دي النوم يهونا جنبلو كائن بالو تنتلتلو يالقال نقر وإلا على الزا من كان التامة قال رقم من كان الناقص عنه اسم الفاعل قال لازم التسلسل تسلسل مقطعطل متسلسل ማለት ነው ይሄ ለዚህ እንዲሆነው ይሄ ደግሞ ይሄ ለዚህ ሆኖ ተሰልሱል ይባላል አሁን እንግዲህ ይሄ ካኢኑን ያለው ለሙብተዳው خبر ሆነ ይያልን ነበር نعم ናቂሳ ከሆነች ከናቂሳይቱ ካነ ካረግነው ስም ያስፈልገዋል እሱ ውስጥ ሆሚል ይሄ ظرف ደግሞ እንደገና ለካኢኑን ምን ሊሆን ነው ወደዚህ ስለሚያደርስ من كان التامة من قدر ويسمى هذا الظرف ظرفا مستقرا بفتح القاف عندك مستقر تبلو يطرال لمن تتبالى لاستقرار الضمير فيه بعد حذف عامله هي كائن كودك بهلا يكائن فاعل ضمير عندك ملو ظرف لاي سلا استقرار سلا رجع مستقر تبلو يتطرى ولذه ነው አሉ አንዳንዶች وقيل لتعلقه بالاستقرار ነው مستقر የተባለው ያሉ ማል ولا يجوز تقدير المتعلق المحذوف كونا خاصا كقائم وجالس كقائمንም ይቻላል خبر ሲሆን ያለውን ሒካያ ካለ إلا لدليل እንግዲህ دليل ቀሪና ከለለ ظرفና ጃር መጅሩ خبر ሆነው ሲወድቁ من قدروا من دنو يالونا شباب نعم كونا عم انجي كونا خاص አይቀደርም ቀሪና ካለ كونا خاص ልንቀድር እንችላለን እንግዲህ ይሄ ጁሉስ ቂያም የሚለው ቃኢም ጃሊስ የሚለው እንግዲህ የሰውየው ከመገኘት አሻገር ከይፍያውን ምን ያደረገ ነው ወስፉ እያብራራል كونا خاص ማለት አሁን موجود حادث ስንል ግን
እንዳለ ብቻ ነው እንጂ ያብራራ ያለው ዓም የተባለበት ማለት ነው በምን ከይፍያ እንደሆነ አልተነገረም አልተብራራ ስለዚህ ዓም ነው የምንቀድረው ኻስ ለቀሪና እንጂ አይቻልም وحينئذ እንግዲህ ቀሪና ተገይቶ ከውነን ኻስ የምንቀድር ከሆነ የዛ ጊዜ አሉ يكون الحذف جائزا لا واجبا ምን አሉ ኻስ ከሆነ የሚቀደረው تقديرو ምንድነው ያሉ حذف መጣሉ ያንን اسم الفاعل جائز እንጂ واجب አይደለም فاشتراط النحويين الكون المطلق كون المطلق الناس نحاتوች መሸረጣቸው انما هو لوجوب الحذف لا لجوازه መጣሉ ግድ ለማለቱ ነው እንጂ ለመብቃቱ አይደለም كما في المغني ይሄ አሁን ያልነው እንግዲህ مغني ላይ አለ ብለዋል والله سبحانه وتعالى اعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد